صباح صباح الخير الخير عليكم حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل معانا جلاش بطريقة سهلة جدا ومورق وتحفة بالمكسرات. عندك مكسرات، عندك سوداني، اللي موجود هتعمليه بسم الله ما شاء الله بطريقة سهلة قوي. لو انتي وصلتي معايا للحظة دي اوعي تنسي اللايك. يلا بينا. هناخد 3 ورقات من الجلاش من الرول بتاعنا ونفردهم ونبتدي نسويهم كده ونلف ونرش عليهم اي نوع مكسرات موجود عندك، مكسرات بقى سوداني المتاح. هنفردهم بالطريقة زي ما انت شايفاهم كده، وبعد كده هنبتدي نطبق بحجم عقلتين صباع. عايزة تكتري عن كده وتعرضيه مفيش مشكلة، هو عقلتين صباع. هنلفهم بالطريقة دي من غير سمنة ولا اي حاجة خالص. بعد كده هنجيب قارب وعلى قد اللفة بتاعت الجلاش ونرص رول رول. تمام، على قدها اهو. نكمل بقى بقية الصينية بتاعتنا كلها بنفس الطريقة. الطريقة سهلة. 3 ورقات هيتحط عليهم اي نوع عندك، زبيب، جوز هند، المتاح، ممكن تحطي كريمة. تمام كده، وهنلفه تاني من غير سمنة ولا حاجة، ونبتدي نرص في القارب لحد ما القارب بتاعنا كله يخلص. بعد كده هنجيب كوباية الا ربع سمنة، عليها معلقة بيكنج باودر، وهنقلبهم كويس قوي لحد ما البيكنج باودر يدوب، ونبتدي ندلقه على الجلاش. تمام كده، القارب بتاعنا خلص اهو. هنبتدي بقى نحط السمنة وعليها البيكنج باودر ونقلب كويس قوي، معلقة كبيرة، ونرش على الجلاش ونقطعه بالطريقة اللي انتي عايزاها. بعد ما ايه، بعد ما هنقطعه هنحط السمنة ونسيبه 10 دقايق يتشرب وياخد من السمنة. السمنة بتكون سايحة ودافية. تمام، اسيبهم 10 دقايق. بعد كده ادخله الفرن. اول ما يطلع احط عليه الشربات، كوبايتين سكر عليهم كوباية مية، رشة فانيليا وعصرة ليمونة ومعلقة عسل كلوكوز لو مش عندك يبقى تمام، مفيش مشكلة. تمام كده. هيطلع لو انت عايزة الجلاش طري هتزودي في الشربات، لو انت عايزاه ناشف ومقرمش وفي نفس الوقت حلو معاكي السمك بتاعه والقرمشة بتاعته تمام، يبقى نفس مقدار الشربات. بصي ناشفة ازاي، بصي التوريقة، بصي اللون. جلاش عظمة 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 ما شاء الله تبارك الله. طريقته سهلة قوي. مش هنلف كل ورقة معاها مع سمنة ولا حاجة، مش هنهدر سمنة كتير. بصي اللون والقرمشة عاملة زي المكسرات جواه تحفة. السوداني اي نوع، اي حاجة عندك تقدري تعمليها. تقدري تعملي حادق بنفس الطريقة. التقطيعة باينة ازاي، زي ما بتحبي بأي طريقة. لو عجبتكم وصفتنا النهاردة، احنا قناة بنت الشيف. لو عجبتكم الطريقة اوعي تنسيني باللايك والدعم بتاعك، وسايبالي تعليق كويس. من قناتنا ومطبخنا بنت الشيف، يا رب تعجبكم وصفتنا.